السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي ندير واحد الوصفه زوينه، يعني كيبغيوها الوليدات الصغار، خصوصا مع هذا الوقت. يعني بنادم كلشي ضارب البرد، كلشي كيكحب، كلشي نيوفو دايزين. المهم هاد الوصفه زوينه وطبيعيه 100%. كيف ما قلت لكم كتعجب الوليدات الصغار. المهم بقاو مع الفيديو باش تشوفوا الوصفه وطريقه التحضير. كيف ما كتشوفوا هذا سيرو. حنا اليوم غادي نحضروا سيرو ديال اللفت، هذاك اللفت. المهم الوصفه ديال اليوم سهله بسيطه، يعني ما كتاخذش من الوقت ديال الانسان بزاف. كيف ما كتشوفوا راه هو السيرو صايب معانا. غادي نحتاجو في هذه الوصفه، غادي نحتاجو اللفت الابيض كيف ما كتشوفوا اللفت الابيض، وغادي نحتاجو حكاكه، يعني فاش غادي نحكوه، يعني حكاكه تكون رقيقه رقيقه. يعني انا حكيت في هذه ديال الثومه رقيقه باش دغيا يطلق لينا هذاك المنافع ديالو. المهم غادي نقيوهم وغادي نحكوهم مزيان وصافي. غادي نديروهم في شي زلافه ولا شي حاجه يعني اللي غادي تغطى، وغادي نزيدوا عليه المكون الثاني اللي هو سنيده، سكر سنيده. السكر سنيده كتخليه هو اللي كيخليه يطلق هذاك الماده اللي كتحيد الكحبه. تنظن فهمتوني. غادي نديرو سكر على حساب، صراحه على حساب الاختيار ديالكم. ما كاينش شي مقادير مضبوطه. صافي غادي ديروه وتغطيوه وتخليوه خلطوه مزيان بعدا، وغطيوه وخليه واحد ساعتين حتى ل3. من قد ما خليتوه تقدروا ديروه الصباح، يعني تحكيه الصباح وديري ليه السنيده وتغطيه وتخليه حتى الليل. فاش غادي يوصل الليل غادي تلقاوه، يعني طلق هذاك الماء. دابا فاش يلا حكيتو راه ما كاينش الماء بزاف، ولكن فاش غادي يبقى واحد المده طويله قد ما هو بقى قد ما كيطلق هذيك الماده ديالته. المهم غادي نخليوه كيف ما قلت لكم مده ديال انا خليته غير شي 3 سوايع هكاك. صافي دابا غادي ندوزو باش نصفيوه. شوفوا دابا كيف كيبان كيتبدل حتى اللون ديال الشو ولا كيبان صفر كان بيض، يعني بحال بدا كيتعسل. المهم غادي نديرو في الصفاي وغادي نصفيه مزيان باش يعطينا هذاك الماء اللي حنا باغين. باش يعطينا السيرو عفوا ماشي الماء. المهم كيف ما كتشوفوا حنا كنصفيوه مزيان، يعني كتصفيو كتضغطيو. فاش كنضغط عليه يعني كيتهز ليا السيرو في المعلقه، يعني راه تلقى السيرو ديالو مزيان. المهم ها هي الوصفه كيف ما كتشوفوا. المهم كناخذوها في الليل قبل ما نعسو، كنعطيوها للوليدات حتى هما راه كيشربوها حيت حلوه اصلا. واخا كاين واحد الحروريه ديال اللفت ما كتجيش باينه، يعني ما كتطغاش على هذاك المذاق ديال السيرو، يعني زوين. انا عطيته يعني 5 سنين بغاتو، وعام ونص حتى هي بغاتو. المهم راه يعني ماشي المذاق ديالو خايب، المذاق ديالو زوين. وراكم نتوما اللي صايبتوه، يعني صايبتوه في الدار وعارفين شنو فيه. احسن من ندير افلاس الفرماسيات. ما تنسوش الاشتراك في القناه وديروا لي لايك باش الفيديو يطلع مزيان، وبارطاجيو هذه الوصفه مع الناس اللي كتعرفوا. وشكرا.